وهذه هي الحلوة التقليدية اللي تجي sec بزاف بنينه، وعلى بالي بلي بزاف منكم يعرفوها. اليوم جيت نفكركم بها على خاطر هذا واش يليق للعيد الكبير. تجي بزاف بنينه معسله للقلب وطريه وتقعد لكم مده طويلة. ديروا لي abonner، خبيو الريل ونروحوا نبارطاجيها معاكم. اول حاجة في récipient راح ندير 250 غرام تاع الزبدة اللي لازم تكون بدرجة حرارة المطبخ، ولهنا راح نديروا من 4 حبات حتى ل6 حبات تاع جبن مثلثات. اذا ما عندكمش تقدروا توزنوا من 70 حتى ل 84 غرام تاع الجبن. تزيدوها على الزبدة تاعكم مع مغرفه صغيرة تكون معمره مليح تاع la vanille. نخلطوهم مليح سواء بال batteur ولا بيدنا. من بعد نبداو نزيدو الفرينة ونلموا العجينة تاعنا غير بشوية حتى لوين تتلم لنا عجينه تكون طرية كما راكم تشوفوا فيها. نجي لهنا باش نشكلها. Bon، حنا ما فين نديروها مثلثات ولا نديروها اي شكل. انا اليوم décidé نديرها على شكل des cigares، donc راح نحلها حربوش كما راكم تشوفوا فيه على حساب les كيسات اللي عندي. نعدلهم بين يديا كما راكم تشوفوا ونديرهم في ال four، نشعل عليهم من تحت ونزيد نشعل عليهم من فوق. من جهة واحدة اخرى راح ندير كمية تاع القطايف في ال hachoir، نرحيها مليح ونحمصها في المقله حتى تولي بهذا اللون. الحبات تاع الكاطو تاعي بعد ما يطيبوا رايحة نديرهم في العسل اللي يكون بارد وهما يكونوا سخونين، ومن العسل directement راح نغلفهم بالقطايف. وكاينين الناس بزاف اللي يحبوا يغلفوهم بال gaufrette. انا tellement حطيتها في العسل ما حبيتش نزيد لها حاجة حلوة من فوق، donc درت لها غير القطايف. من القطايف directement راح نهزها les كيسات، وهذه هي ال résultat اللي راكم تشوفوا فيها. حلوة بزاف سهلة، تقدروا توجدوها بالخف، ما تديش كامل الوقت وما تحكمش اليد كيما نقولوا. Donc ديروها مع القهوة، شوفوا تجيكم واحد البنه ما عندي ما نحكي لكم. انا بزاف نحبها، على بالي مانيش وحده اللي نحبها. Donc خبيو الريل باش تجربوها، ديروا لي abonner وبصحه والراحة. لهلكني لهلكني سوى فرق الغزل صدات، يا مسافر للبهجة روح جيب لي خبار، سلم على محبوبي لغنى تسيبو، لا تامن بندم في الزمن غدار، لي عامل شي يا اخي في دنيتو يسيبو، لهلكني لهلكني سوى فرق الغزل صدات. خايف الشميسة تشرق علينا ويفيقوا ناس المدينة، يقوموا ويسيروا يقولوا فينا يا عمري الله نرحلو، يا عمري الله نرحلو. خايف الشميسة تشرق علينا ويفيقوا ناس المدينة، يقوموا ويسيروا يقولوا فينا يا عمري الله نرحلو، يا عمري الله نرحلو.